عليكم، مرحبا بكم في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي تكون لا ديرنيير بارتي ديال الكور ديالنا لي ريزونمون بار ريكيرونس، يعني هذه لا ديرنيير بارتي اللي عندنا في الكور. وبطبيعه الحال غادي يكونوا يعني الا كان شي حاجه ناقصه او بطبيعه الحال غادي نشوفوا لي زيكزيرسيس ان شاء الله. اذا في هذه لا كيسيون دونك عطاونا هنا عندنا ريزونمون بار ريكيرونس. هذا هو الدنيا ريزونمون. شنو هو الريزونمون بار ريكيرونس؟ اول حاجه فهموا نشرحوا ليدي ديال هذا الريزونمون هذا او لي تسمى برينسيپ دو ريكيرونس. الا كانوا عندنا واحد لي مورسو محطوطين بهذه الطريقه، هذه المورسو الاول، المورسو الثاني، المورسو الثالث، انسي دي سويت، ورقمناهم. هذا المورسو الاول سميناه باغ اكزومبل ان زيرو، هذا اللي من بعد ان زيرو بلس ان، هذا اللي من بعد ان زيرو بلس دو، انسي دو سويت جوسكا واحد المورسو هنا ان، وبقينا غاديين حتى لانفيني، لانفيني ديال لي مورسو. إلا سيبوزينا جوج الحوايجات غادي يوقعو، شناهم؟ أول حاجة أن هاد المورسو الأول غادي يسقط، ثاني حاجة دونك نسميو هاد لابروبوزيسيون نسميها بي دو ان زيرو، يعني المورسو الأول غادي يسقط بي دو ان زيرو فغي. ثاني حاجة كل ما كان واحد المورسو كل ما طاح واحد المورسو سقط واحد المورسو غادي يطيح المورسو اللي من بعد منو، يعني بي ان غادي تعطينا إلا كانت بي ان فغي، يعني إلا بروبريتي هو أن المورسو يطيح، إلا كان بي ان فغي غادي تعطينا بي ان بلس ان حتى هي فغي. كيل كو سوا ان، كيف ما كان شي ان من هنا كبر من ان زيرو، ان ان مونتي بطبيعة الحال ملي كنقول واحد جوج ثلاثة ان زيرو ابارتمون ان. في هاد الحالة هادو هاد جوج لي كونديسيون شنو ممكن نستنتجو ابارتيغ من هاد لي دو كونديسيون؟ شنو ممكن نستنتجو؟ ممكن نستنتجو بأن كاع هاد لي مورسو شنو غادي يوقع ليهم؟ غادي يطيحو، لأن يعني المورسو الأول غادي يطيح، حاجة أخرى كل ما غادي يطيح واحد المورسو غيطيح لي من بعد منو، إذا شنو غادي يوقع لهادو؟ كاملين غادي يسقطو، يعني كالك سوا أن سوبيريور أن زيرو أن أونتي بطبيعة الحال بي دو أن زيرو بي دو أن، يعني بي دو ان هو ان المورسو اللي الرقم ديالو هو ان، الرقم الترتيبي ديالو هو ان، غادي يطيح. دونك هذا الفكره شرحنا الفكره يعني للبرانسيب دو ريكيرونس، ربطو هاد البرانسيب دو ريكيرونس، هذا هو اللي تسمى برانسيب دو ريكيرونس. كل ما الا كانت لا بروميير بروبريتي فغي او لا بروبريتي واحد لا بروبوزيسيون فغي بو ان ايكال ان زيرو بالنسبه لواحد العدد، وكل ما كانت واحد لا بروبوزيسيون فغي غتعطيك من بعد منها حتى هي فغي، راه ممكن نستنتجو كاع لي بروبوزيسيون راهم فغي. هنا غادي مازال ما كتبناش شنو هو الريزونمون، خدينا واحد ليدي. دابا الى رجعنا لهاد الفكره هادي، اولا رجعنا نشرحو هاد الريزونمون هذا، كتبوا شنو هو هاد الريزونمون هذا. دونك شنو كيقول لينا هاد الريزونمون؟ سوا واحد ان زيرو ابارتيان ان et Pn une fonction propositionnelle, soit par exemple n appartenant à n, n ou n0 jugeons appartenant à n, et Pn soit n0 appartenant à n et n supérieur à n0 avec n supérieur à n0. Pn une fonction propositionnelle. Fonction propositionnelle. Et là, on a une fonction propositionnelle. Si il est que l'on a des conditions et de juge, si P de N0 est vrai, il est que la première proposition est vraie. Hajar Dara, si il est que Pn est vrai, si il y a une implication, il y a une Pn vrai, vrai implique Pn plus 1 qui est vrai. Pour tout, qui maintient 1 supérieur à 1 0. Alors, il y a qu'une analyse de conditions, je me dis un jour, alors, quel que soit 1 supérieur à 1 0, n est un entier, P de n. Et P de n est vrai.
Et on a la proposition P. Donc voilà le principe qui est terminé, le raisonnement là, qui est terminé sur les la loi hadith, elle est est un raisonnement par récurrence. Nardo chimitel, on fait mokta. On fait mokta à la récurrence, ou on fait mok pratiquement qui veut chendéo. Et bien, la récurrence, il y a deux conditions. La proposition loula, ça se convient pour n0, ça sera la deuxième 1. La deuxième, c'est qu'on a des implications vraies. Pn implique Pn plus 1, ça se compte vrai. Il y a quand même des implications qui sont vraies. Alors, il y a les propositions Pn qui sont vraies pour tout 1 supérieur à 1 0. Et là, je vais vous des exemples. Nous avons l'exemple les lois classiques de l'ensemble. Par exemple, il y a un exemple de l'ensemble. 1 plus 2 plus 3. On a d'abord 1 plus 2, il y a un qui est là, il y a un natija 3. 1 plus 2 plus 3, natija y est 7. Hadi, il y a 2 fois 3 sur 2. Hadi, il y a 3 fois 4 sur 2. Il y a 1 plus 2 plus 3 plus 4 égale 4 fois 5 sur 2. 1 plus 2 plus 3 plus 4. حيث هذه راه هي 20 و 20 ممكن تكتبوا على هذا الشكل هذه راه هي 20 حيث هذا هذه بارون هي 10 حيث هذا 6 و هذه 4 هي 10 هي ممكن تكتبها 4 5 على 2 يتاكدنا 4 5 هي 20 على 2 هي 10 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 هي 5 fois 6 sur 2 فعلا النتيجه هي 15 كي تكتب على هذا الشكل هذا نتيجة هي 15 حيت هنا تهنا 10 6 5 هي 15 دونك هي ممكن نكتبها 5 6 على 2 5 6 هي 30 على 2 هي 15 غادي نلاحظوا واحد الرومارك يبقينا غادي بحال هكا الا درنا 1 بلس 2 بلس 3 بلس ان سي سويت حتى باي اكزومبل حتى 100 هذا مثال في نظركم شحال غادي تكون النتيجة دونك جاوبوني شحال غادي تكون النتيجة إذا النتيجة شنو غادي تكون اللي لا درنا بحال هذا المارك هادي إذا زعما طبقنا هذا المارك هادي غتكون النتيجة هي 100 في 101 على 2 لاحظوا واش كندير هنا ولكن هادشي هذا طبيعة الحال واش فغي واش اوني سيغ بأن هادشي فغي حنا نشوفو دونك هنا لاحظوا بأن 1 بلس 2 إيكال 3 إيكال 2 فوا 3 سيغ 2 1 بلس كناخدو اخر عدد يعني 1 سيغ 2 وصلنا ل 2 كنديرو 2 ديك العدد من بعد نقسمو على 2 هنا وصلنا حتى 3 كنديرو 3 في 4 نقسمو على 2 هنا وصلنا الى نمسحو هاد الشيء هذا باش ما يديرونجيناش الى لاحظتو هنا وصلنا حتى 3 كنديرو 3 فوا 4 نقسمو على 2 وصلنا حتى 4 كنديرو 4 فوا 5 نقسمو على 2 وصلنا حتى 5 كنديرو 5 فوا 6 نقسمو على 2 كنديرو 5 فوا العدد من بعد نقسمو على 2 لو وصلنا حتى 100 غنديرو 100 في 101 نقسمو على 2 1 بلس 2 بلس 3 الى جمعنا هادشي كامل غادي نلقاو هاد النتيجة هادي فاش ندير نقط الحذف هنا بحال كنقول لك جمع ليا 1 مع 2 مع 3 مع 4 مع 5 وبقى غادي حتى توصل ل 100 هاد نقط الحذف بحال هاد الطريقة هادي كيبينو لك لا صوم كيفاش غادا 1 بلس 2 بلس 3 وكمل عليها بالرا كمل عليها زائد 5 زائد 6 حتى ل 100 دابا السؤال واش هاد الطريقة صحيحة واش هاد الفورمول فعلا صحيحة 1 بلس 2 بلس 3 بلس جوسكا ان تتساوي لينا هي ان فاكتور ان بلس 1 سور 2 واش هاد لا فورمول صحيحة دونك هنا كاين غنطبقو هاد لو برانسيب دو ريكيرونس باش نجاوبو على هاد السؤال هذا نجاوبو على النوع ديال هاد الاسئلة هادو دونك حنا غنشوفو كيفاش براتيكمون كيفاش كنديرو نطبقو هاد لو برانسيب دو ريكيرونس هاد لو برانسيب دو ريكيرونس هو واحد الريزونمون اللي جديد علينا ولكن ماشي صعيب افيك كيلكو زيكزامبل غادي يولي عندنا ساهل غير هو الريزونمون راه مهم بزاف خصنا نبقاو نحتفظن يعني نشاد من هاد الريزونمون مزيان لان راه نحتاجوه من بعد نحتاجوه في بعض الدروس من بعد نحتاجوه بزاف اذا هنا نشوف كيفاش هاد الريزونمون كيفاش غادي نجاوب على النتيجه هادي كاين واحد العالم كنجاوب عليها ديال الكورس كنجاوب عليها بواحد الطريقه واحده اخرى اللي كانت فكره ذكيه كان عالم جاوب عليها بواحد اللي كان في المال ديالو باقي صغير الو هنا دابا نجاوبو على هاد الشيء هذا بار ريكيرونس اون بوز مونترون دابو هادي مونترون كو كيل كو سوا
n appartenant à n, 1 plus 2 plus 3, n est droit, plus 3 plus jusqu'à n, natija, il y a de n, il y a n qui est 1, qui est 2, qui est 3, qui est 4, مهم نبقى نجمعو حتى نوصلو لان. الا كان ان هو واحد غنحبسو هنا، الا كان ان هو دو غادي نحبسو، المجموع غيحبس هنا، الا كان ان هو ثلاثة المجموع غيحبس هنا، يعني غنحبسو ان بلس دو بلس تخوا غنحبسو، الا كان ان هو خمسة غنحبسو مثلا في خمسة، انسي دو سويت. دونك النتيجة شنو قلنا سابقا هو ان فاكتور ان بلس ان سور دو، مونطخون هادي بار ريكيرونس، Alors, qu'est-ce que je vais dire par référence à la somme de série n facteur n plus 1 sur 2? Qu'est-ce que je vais dire? Dès que je cherche l'application, mon kinterja supposant Pn et montrant Pn plus 1. Donc, l'application que je me dis, c'est supposant Pn vrai, bien sûr Pn plus 1, c'est vrai. Donc, il a bien les deux conditions. Il y a une réunion de l'état. Donc, il a bien les deux conditions. Avec que nous, j'ai oublié, c'est général de Pn vrai, quel que soit 1 supérieur à 1 0. Alors, je vous fais pratiquement, et pratiquement, on fait un octave qui fait ce qu'on dit dans le raisonnement par récurrence. Donc voilà, le raisonnement par récurrence qui va changer. Fait qu'il tressemble, elle a trois des étapes. Donc quand on voulait par exemple, posons, elle y a la propriété Pn. Elle y a Pn. Posons Pn. On peut en dire aussi, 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 on peut en dire qui a trois des étapes. Une étape initialisation. Donc, nous avons trois des étapes. Initialisation ou la vérification. Et la question, montrer quel que soit n appartenant à n étoile. Il y a un élément ou un weapon. N appartenant à n étoile, chez n étoile, il y a l'ensemble de 1, 2, 3, 5, ainsi de suite. Mais il y a 0. L'ensemble des entiers naturels prévu de 0. Alors, pour l'initialisation, faire l'étape l'oula, je nous tiens d'y aller. Nous allons jouer sur L. Quand est-ce que vous cherchez vrai pour assurer l'élément, faire l'ensemble. J'ai l'ensemble de N étoile, assurer l'élément moins 1. Donc, quand vous pour N égale 1. Pour N égale 1, on a. تنشوف هاد العلاقة واش خدامة بعدا ليا، هاد العلاقة اللي درنا هنا، هاد البروبوزيسيون، كنشوف واش خدامة بوغ ان إيكال 1 ولا ما خداماش. أون بي دو 1، شنو غتولي بي دو 1؟ بي دو 1، شنو هي هاد البروبوزيسيون بي دو 1؟ يعني بحال ان قلنا ان خديتيها هي واحد، يعني هاد المجموع غادي يحبس فقط في واحد، بي دو 1 غتولي 1 إيكال، هاد المجموع كنجمعو 1 بلس 2 بلس 3 جوسكا ان. يعني إذا كان n هو واحد كنحبسو في واحد، إذا كان n هو جوج كنحبسو في جوج. دونك n هو واحد، وهنا غنعوضو بواحد، يعني الفورمول شنو هو صحيحة؟ واحد عامل واحد زائد واحد مقسوم على جوج. هادا بروبوزيسيون إي فغي. دونك هاد الفورمول هادي إي فغي. سيتادير هادا بروبوزيسيون بي 1 إي فغي. دونك كنقولو بحال هكا، دونك c'est-à-dire la proposition est vraie. La proposition est vraie pour n égale 1. Est vraie. La proposition d'Yana est vraie pour n égale 1. C'est l'étape l'oula. On a vu la charte. La charte dit que Pn0 est vrai. La première proposition est vraie. Pn0. Et là, n0 est vrai. Et là, quel que soit n supérieur à n0. هنا عندنا كيلكو سوا ان ابارتونون ان ايطوال، كيفاش كنعرفو ان هو واحد؟ كنشوفو السؤال على حساب لا كيسيون، على حساب السؤال. إلا كان عندنا لي كيلكو سوا ان ابارتونون ان ايطوال، بحال كيقول لك كيفما كان ان كبر من واحد، وبالتالي أصغر إليمون في ان هو في ان ايطوال هو واحد، يعني أول إليمون هو اللي كنفيريفيو به. دائما لينيسياليزاسيون ما يمكنش ندير لينيسياليزاسيون بوغ ان إيكال 2 ولا 3، وأنا عندي أصغر إليمون في ان ايطوال هو واحد.
يعني خصني نبدا بوغ ان ايكال 1. الايتاب الاولى دازت، الايتاب الاولى كنشوف هاد الفورمول اللي عطاونا او هاد البروبوزيسيون هادي واش فغي. الا خديتي ان هو واحد واش هاد العلاقه غتبقى صحيحه؟ خدينا ان هو واحد، هاد المجموع كيولي هو واحد يساوي واحد عامل واحد زائد واحد على جوج. اذا هاد الفورمول هادي صحيحه، علاش؟ حيت واحد زائد واحد هي جوج، واحد جوج هي جوج على جوج، فعلا تساوي واحد. دونك هادي ليغاليتي فغي. دوزيام ايتاب ليغاليتي. الوغ فهادي ليغاليتي كاين شنو تنديرو؟ فهادي ليغاليتي تنبينو هاد لابليكاسيون، فهاد ليغاليتي كنبينو هاد لابليكاسيون. شنو كنديرو؟ كناخدو بعدا واحد ان، حيت هنا بو كالك سوا ان ابارتونون ا ان، كنديرو سوا كنفيكسي واحد ان، سوا ان ابارتونون ا ان ايطوال، كنفيكسي واحد ان لي هو سوبيريور ا ان زيرو. فهاد الحالة ديالنا ان ابارتونون ا ان ايطوال سوبيريور ا ان. شنو كنديرو؟ بو مونتخي هاد لابليكاسيون شنو كنديرو؟ كنسيبوزو بي ان اي مونتخون بي ان بلس ان. سيبوزون que Pn li hiya 1 plus 2 plus ou la Pn est vrai, ça Pn est vrai. On suppose que le chi est vrai. Supposons Pn est vrai et montrons que ou chnou kan bino hit il abri bin hat l'application que supposer Pn vrai que bin Pn plus 1 hatta il est vrai. Alash hit qilna f l'application il a kanat l'oula vrai, tania nécessairement ghadi tkon vrai. هادي اللي كانت الاولى فري والثانيه فوس، لابليكاسيون كامله غتكون فوس. الوغ الاولى اللي كانت فري الثانيه نيسيرمون خصها تكون فري. داكشي علاش كنسيبوزيو الاولى فري كنبينو الثانيه، وهادشي درناه في ريكيرونس في الريزونمون ديريكت. دونك لما شفتش الريزونمون ديريكت ديجا نشوف الريزونمون ديريكت. سبوزون كي بي ان اي فري اي مونطرون كو بي ان بلس ان اي فري. سيتادير شنو؟ غادي نمسح هادشي. سيتادير مونطرون كو إلا بغينا نبينو بي ان بلس ان اي فغي، مونطرون كو واحد زائد جوج فين ما نشوفو، حيت اون فونكسيون إلا كانت هادي هي واحد لابروبوزيسيون بي ان، شنو غادي تكون ان زائد واحد؟ هنا بحال كيقول لك جمع ليا حتى الان. إذا كانت ان زائد واحد بحال غادي تبقى تجمع حتى ان زائد واحد، والنتيجه غتكون هنا هي ان زائد واحد ولا ان زائد جوج على جوج. دونك اذا كان هاد المجموع كنا كنجمعو حتى الان، الوغ بي ان زائد واحد غتكون كنبقاو نجمعو حتى ان زائد واحد، يعني نوصلو الان ونفوتو ان، نفوتو ان. دونك اذا وصلنا حتى الان العدد من بعد ان هو ان زائد واحد. شنو غتساوي لنا النتيجه؟ تساوي لنا هو اخر عدد حبسنا فيه هو ان زائد واحد، وفي العدد اللي من بعد منه ان زائد جوج مقسومة على جوج، بحال شدينا هاد ان هذا وبدلناه بان زائد واحد، حيت فاش كنا حبسنا في ان كنا درنا هنا ان، فاش غادي نحبسو في ان زائد واحد خصنا نديرو هنا ان زائد واحد، ولكن هادشي سكيفو مونطخي، هادشي خصنا نبينو حنا. اون داكشي اللي سيبوزينا عندنا الحق نخدمو به، اون هادشي اللي سيبوزينا، اون بي ان اي فغي، عندنا بي ان اي فغي، سيتادير 1 plus 2 plus 3 plus jusqu'à n admijmou à chatisel. Hadchi supposé là. Donc il est quel admijmou qui sévi lina n facteur 1 plus 1 le 2. Kifach ntaqlou daba men lehna lehna. Hadchi andna. C'est-à-dire andna hadchi hada ou khsna nbinou had la somme. Donc il a pris ntaqlou men had la somme, had la somme. هنا لاحظ وصلنا حتى الان، ولكن هنا كنوصلو حتى الان زائد واحد، يعني ان سوفي نزيد هنا ان بلس ان نزيد هنا ان بلس ان. شنو غادي نكتب؟ غادي نكتب دونك حيت الى بغيت نوصل من هنا ان سوفي نزيد ان بلس ان، دونك غنزيدها في كل طرف. دونك ان بلس دو بلس تخوا بلس جوسكا ان، ونزيد في الاخر ان بلس ان، و الى زدت لهاد الطرف خاصني نزيد حتى لهاد الطرف هذا ايكال ان فاكتور ان بلس ان سور دو بلس ان بلس ان. دونك هنا شنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني ان الى واحد المقامات ان بلس ان بلس دو فاكتور ان بلس ان سور دو. دونك ان بلس دو بلس تخوا جوسكا ان جوسكا ان بلس ان بلس ان بلس ان ايكال، يعني عملنا بان بلس ان
شنو غادي يبقى لي هنا الا عملتي ان بلس 1 غادي يبقى لك ان شنو غادي يبقى لك هنا الا عملتي ان بلس 1 غادي يبقى لك بلس 2 على 2 voilà دونك داكشي اللي كنا بغينا نبينو اللي كتبنا هنا سي تالي مونطرون كو هاد لا بروبوزيسيون حنا وصلنا ليها طبيعة الحال دائما كنحتاجو ليبوتيز دو ريكيرونس هادشي اللي سيبوزينا لا سيبوزون كو بي ان اي فري من بعد مابقاوش نقولو هاد بوزون بي ان هي هادي نبقاو نخدمو هكاك دابا حاولنا نبوزيو بي ان ونديرو داكشي غير باش يبان داكشي واضح دو لو ريزولتا ديالاش دو لو ريزولتا دو لو ريزولتا ديالاش دو لو ريزولتا حيت كتبنا هنا مونطخون كو هادشي هذا احنا بيناه شنو درنا انا غنعاود نشرح هادشي بالزربه Alors, conclusion. D'abord, conclusion. Après, étape, conclusion. Il y a trois des étapes. Il y a la première étape, il y a l'initialisation. La deuxième étape, il y a l'hérédité. Et la dernière étape, il y a la conclusion. Donc, conclusion, d'après le principe de récurrence, d'abord, tu vois le jumel à l'aide. Ou quand tu vois quel que soit un appartenant à N étoile, ou quand tu vois la proposition PN, quand tu vois le chimique à l'intimement. Donc voilà, nous avons déjà le raisonnement par récurrence. Alors, le raisonnement par récurrence, pratiquement, on fait trois des étapes. La première étape, il y a l'initialisation. La deuxième étape, il y a l'hérédité. Et la dernière étape, il y a la conclusion. L'initialisation, qu'on vérifie ou d'écrit du temps pour maintenant, ou est-ce vrai seulement pour n égale à ce qu'on a avec l'ensemble, qu'on choisit la seule sur l. Donc, on a quel que soit n appartenant à n, qu'on a ramené pour n égale 0. Là, quand on a quel que soit n appartenant à n étoile privé de 1, qu'on a ramené moins 2. Ou quand on vérifie ou qu'on a un assez grand nombre, que je trouve cette proposition, je suis vrai ou je suis vrai. C'est-à-dire, il y a l'étape l'oula ou de celle-là. Ou d'être même ressenti avec le hand qu'on veut. La deuxième étape, il y a l'hérédité. L'hérédité, qu'on suppose au PN, qu'on suppose au décrit de l'étape sur L, ou là, qu'il m'agit pour tout, rien pour un n fixé. Alors, n a fixé. Qu'on suppose au PN pour un n. Qu'on suppose au n. Proposition vraie pour 1n. Donc, on va dire que la vraie est l'admin de l'admin. Je connais l'admin de l'admin. C'est n plus 1. Il y a la n, n est fixée là, ou elle. Et donc, supposons que pn est vrai, qu'on va pn plus 1 est vrai. D'abord, il y a la proposition pn plus 1. Il y a la proposition pn qui est là. Il y a la n plus 1. Il y a la variable. Cette fonction propositionnelle. Il y a n, il y a n plus 1. Alors, si je trouve une n, je vais trouver n plus 1. Et il y a la somme qui est n plus 2 plus 3 jusqu'à n. Je mets là, tel n. Il y a n plus 1, là, je mets tel n plus 1. Alors, la somme va trouver n plus 2 plus 3 jusqu'à n plus 1. Ou là, quand on a place n, on a dit n plus 1. Ou on a place n, on a n plus 1, donc on a trouvé n plus 2 sur 2. Donc, c'est ce qu'il faut montrer. Et où est-ce qu'il y a un bino? Qu'est-ce que je veux dire? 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 On a Pn est vrai, c'est-à-dire Hachi. Tu sais où il y a Hachi. Hachi là, c'est posé là. Il y a Hel sur L, Hel sur L sur. On a la part de Hachi, je suis allé là, mon chef. Donc, au qui veut-je qu'on t'a comme là, Hachi est supposé là, on en soit là. La qualifique là, c'est le Zaf. Je dois être la somme, on dit 1 plus 1, on dit 2 par l'autre, 1 plus 1. حسبنا هادشي واحد المقامه فقينا فيه على هادشي اللي تساوي هادشي دونك لقينا هادشي اللي كنا باغيين نبينو الوغ سالات لي طاب دونك بقات لا ديرنيير ايطاب هي لا كونكليزيون دونك هنا كنستنتجو بان فريمون جاوبنا على السؤال دونك ولا دابخي لو برانسيب دو ريفيرونس اون ا هاد سون فريمون تساوي ان فاكتور ان بلس ان سيغ دو دونك هنا ميرسي دو فوتر اتونسيون كنظن انا هاد المثال هو المثال الاول نلمسو شي شويه هاد برانسيب دو ريفيرونس ولكن صراحة خصنا نزيدو نخدمو لي زيكزامبل في هاد لو برانسيب دو ريفيرونس نشوفو براتيكمون كيفاش كنديرو هاد لي زيتاب شفناهم نعاودوهم باش يولي هاد لو ريزونمون ساهل بزاف وهاد ريزونمون بطبيعة الحال هو ساهل الوغ اوغوفوار و ميرسي